اشخاص عم يسألوني إذا أنا دبلجت أو سجلت بجامبل، فأنا ما دبلجت بجامبل، بس أنا سجلت هيدي الغنية لجامبل. تعالوا نسمعها سوا. لو أكلت السكاكر أو أكلت الفروج، بنظر أمي شاطر وتدلعني عجعوج. أكل ما أحب والكالوريز آخر همي، لأنني صغير وهذا ما تريد أمي. ممتاز. لا أشغل بالي بالتسوس في أسناني، فهي أسنان لبنية وسينبت طقم ثاني. ولو لم أحبها أحصل على غيرها. لا نفكر أبدا في ميزانية أو حساب، ونضع في السلة كل ما لذ وطاب. لأنك وأنت صغير لا تدرك الموضوع، ولا تفهم أن الحياة فيها ضحك ودموع. نعيشها مهما كان، نعيشها قدر الإمكان، نعيشها بروح الأطفال لنستمتع فيها. لا أنا مرتاح، ليس لدينا وظيفة، يضيع الليل والصباح في أشياء ظريفة. لا نهتم إطلاقا بالخبرة والمهارات. انسى يا عمي، ليس لدينا التزامات، لدينا الكثير من أوقات الراحة. ما الوقت الآن؟ وقت الاستراحة.